ما بين الظفر وما بين توكي. يا سلام يا سلام على نقلة واقتراب وعلى هدف أول يسجل الآن بيسار مبخوت، بحطة مبخوت، نعم بكرة مبخوت. وتتكلم عن التاريخي والتعربات على ما يبدو هو من صنعها. أول وصول، أول طلعة، أول تسجيل، أول ضربة، أول تهديد. هنا نعم تم قص شريط الأهداف، نعم قص شريط الأهداف. لا وجود إلى الراية بهذه النقلة، ولنرى بوصولها إلى مبخوت لا وجود إلى الراية على ما أظن كذلك. سنرى حقيقة اليمن بشكل مختلف لأن الأدوات موجودة. نقلة إلى الأمام، هذا الاقتراب، هي كرة الثاني، حطة الثاني، مبخوت وطلعاته، مبخوت وروعته. لكن الراية رفعت باللقطة الماضية من عبد الرحمن الكندري، ولكن سنشاهد الإعادة وهنالك فار، ويبدو بأنها المباراة ذاهبة إلى نتيجة هذه لا يوجد بها تسلل على ما أظن، لا يوجد إلى هذه اللحظة على ما أظن لا يوجد هنا. هذه صعبة، هذه صعبة، تحتاج كرة إماراتية نصراوية. مبخوت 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 بتمريرة، والثالث، وصل الثالث، أكد الثالث وسجل الثالث ليتقدم العميد نعم بثلاثية نظيفة مع دقيقة 38 وبصناعة مبخوت ليكون مبخوت حاضرا في كل هدف. نعم هي وصلت إلى مبخوت وبعدها مبخوت نعم أرسلها، مررها على طبق من ذهب لتصل إلى الشباك وتسجل. حيل ملعبه في هذا الدوري، محاولة ملعوبة، يا سلام، هروب وانطلاقة يوسف الحيمي، يحاول في كرة في المرمى، في المرمى، الله، يوسف الحيمي يوقع على أول أهداف سفير اليمن وإمبراطور أهل صنعاء في دوري أبطال الخليج للأندية في مرمى العميد النصر الإماراتي. يا سلام، الله يا يوسف الحيمي يوقع على أول أهداف. هذه الكرة هل فيها راية؟ لا، كانت سليمة وكان موقف اللاعب سليم. ذهب كوسن أمازار وجلوبر سكويرا لما في مهب الرياح، وسجل يوسف الحيمي في مرمى الحارس أحمد شامبيه الهدف الأول، هدف تقليص الفار.